سلام البنات، وش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا يا ربي الكل بالف خير ونعمه. انا لاباس الحمد لله يا ربي. قبل ما نبدا معكم هكا الفيديو، صليوا معايا كل على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم شاركتكم هكا نهير من نهارات تاعنا، هذا نهار لحد. كما شفتوا هكا نضت الصباح، ضربتني هذيك ريحه النعناع، لقيت ماما قاعدة تفتفت في النعناع بالواحد بركة، مش بسيار parce que اصلا هي ما عندهاش quantité كبيرة، و donc دارت غير بهذيك الصفايه. ليه هكا كبلاتو، انا خليتها الحق تاع ربي قاعدة دير فيه، تفتفت فيه هكاك، وخرجت معاكم هكا. وصلنا على الجامعة. شريت ميرانج، جيت مع glace. قصدت ربي كما شفتوا البنات هكا على الجميعة، راني هكا تشوفوا بلا هكا في الخدمة. ان شاء الله ربي معايا يا ربي، ومع اي واحد هكا عنده حاجة راح يقضاها، كسوا قرايه والا خدمة والا اي حاجة هكا في حياته. لهنا كنت مروحة، الحق ما روحتش direct، رحنا صح فتنا على راجل هكا يخدم ال charpente et tout، نسحقوه راح يخدم لنا des poutres هكا. المهم ما ندخلش معكم في التفاصيل ياسر، parce que هكا كيما ياسر راح يفهموا، كيما ياسر مش راح يفهموا. donc فكنا من هالقرايه، خلاها في القراية وخلينا احنا هكا مقصرين مع بعضنا. باه نكون واضحة معاكم، شفتوا الفيديو تاع اللي صورت معاكم البني، هذا هو النهار نفسه. بعد جيت شاركته معاكم من الصباح، كي شغل شاركتوا الفيديو هذا معاكم نهاري انا كيفاه فات من الصباح لليل هكا. كيما قلت لكم نضت الصباح، خرجت رحت قضيت هكا قضيات، روحت لقيت البيني واجدين، كليت هكا لين شبعت. وشحال النهار اللي بعده نضت في حاله تلمو قعدت ناكل فيهم، قعدت ناكل فيهم حتى لليل. وش نحكي لكم يا البنات، جاو نودكم ولا نشهيكم هكا. اللي ما تفرجتش في الفيديو تاع البيني ننصحها انها ترجع وتتفرجوا، parce que vrai راهي مراتيه، واللي ما جربش الوصفة هذه تاع البيني ما عنده ما جرب في حياته، نضمن لكم. لهنا كما تشوفوا بعد ما روحت هكا راح نسخن تاي، طيبوا تاي وخلولي نشرب هكا تاي بالبيني. كليت زوز لهنا ومن بعديك ما عم باليش قداه، ما نحسب لكمش، المهم كليت ياسر. وهذه هي بصحتي. المهم العبد وعليه يطيب الحاجة يطيبها باش ياكلها، مش باه يقعد يتفرج معاها، صح ما نكتروش بصح معليش الخطرة هذه بركة، parce que نحبو نموت عليه البيني مع كويس تاي هكا. الله الله، غلطه لا. لهنا كانوا قاعدين يمرغدوا فيه بالسكر هكا ويديروا له في ال confiture من الداخل. درك نوري لكم هكا الكعبة من الداخل كيفاه تجي هكا منفوخه ومنفجه ومن الداخل فارغة، ماهيش هذيك المعجنه والا. الله يبارك ما شاء الله. لهنا هذا الفيديو حطيته معاكم في الشورت، ممكن راهم ياسر هكا شافوه، شوفوا لي كيفاه تجي من الداخل. ما شاء الله. فارغة وتهبل. قلت لكم ما تتشبعش، خاصة السخونه. انا الحوايج هادم نحبهم سخونين، تخيلوا لي حتى même هكا المسكوتشو هكا كيك هذيك احنا نقولوا لها موله في عنابه، تعجبني وهي سخونة. هيا تخيلوا، malgré هي يقولك مش مليح سخونة تضر الكرش، بصح انا والله الا غير نحبها نموت عليها وتعجبني ياسر خلاها سخونة وفيها طعم spécial سبحان الله. كيما بكري كي كنا ناكلوا العجينة تاع كي نكونوا نديروا في موسكوتشو ولا حاجة ناكلوا العجينة نيه كيما هكاك. درك انا نحبها هكا سخونة، ما نحبهاش كي تبرد. والله صح بنينه، مش ماهيش بنينه كي تبرد، mais كي تكون سخونة الحق تاع ربي فيها بنه مش طبيعية خيالية. هكا من بعد كنوضنا راح نطيبو معاكم. واش راح نطيبو؟ هذه البرمة يا ترى هيا طلعوا، اكيد طلعتوها اكيد مادام شفتوا الزيت والطماطم والثوم وملح هكا فلفل كحل والدجاج، اكيد مقارونه. كاينه حاجة هكا ناقصه في البرمة، قولوا لي هكا شكون طلعها. يلا قولوا لي وش ناقص في البرمة. قولوا لي وش اللي ناقص في المقارونه. قولوا لي عادي. انتي عنبيه تقولي قولي لي والله. لا القليين يقولوا قولوا لي. ما عرف شكون جايبها. ترى الرند نعرف شكون الفحله اللي جابتها. ترى تقولي اول دور معايا في القناة تركب تقول يدخلوا كل. شكون الفحله اللي طلعت وش ناقص في البرمة تاع المقارونه؟ الرند. نستعرف بها اللي طلعت وش ناقص هكا في البرمة، malgré ما قلت لكمش حاجة وش هي الاكلة. بس معليش. باينة هكا صوص تاع مقارونه هكا عشا خفافي. malgré هي المقارونه ثقيلة، بصح بالنسبة لينا عشا خفافي parce que تجينا ساهله الطياب تاع المقارونه. وتعجبنا ياسر هكا نحبوها. المقارونه والبطاطا المقليه راهم الراعي الرسمي. مع هكا الكسكروتات، حاجة باينة انواع تاع الكسكروتات الكل نحبو نديروهم ياسر حنا هكا في الليل، malgré هكا ماهمش صحيين. normalement الانسان ياكلهم في النهار وفي الليل ياكل حاجة خفيفة هكا سلاطه مع حاجة خفيفة ما تكونش ثقيلة. mais حنا على غالب كيما هكا اصلا جايين نوضو شوية retard وما يكونوا نوضو بكري، والله نعياو وما نجموش même pas ان نتغداو. donc نحبو ناكلو الاكثرية ماكلتنا حنا في الليل. علاها تما تلقاونا هكا نطيبو في الليل ماكله تكون هكا مشبعة وكلش. ما نعرف هكا شكون كيفنا لهنا. هكا شفتو قلينا البرمة تاعنا وبدينا نضيفو في الماء بشوي، نقليوها مليح مليح حتى هكا تقر زيتها، ومن بعديكا نبداو نمرقو فيها. لهنا هاني قاعدة نتحرك لكم هكا في الدار. البيت هكا نظيفة تشعل، دنيا نظيفة على الكيف. انا je sais pas والله نسيت واش رحت ندير في البيت ورجعت. المهم رجعت لكم بعد ما طابت la sauce، نحينا هكا دجاج وحده وراح نلوحو. كيما تعرفوني انا ناكل سباغيتي، هما هكا ساعات يحبوا المقارونه، donc نقسمو هكا la sauce على زوز، وهما هكا يعملوا المقارونه وانا نطيب سباغيتي تاعي وحدها. وهذه هي. كنا نحكيو هكا بقيله قاعدين نضحكوا، قلنا ما كانش هكا يعني مشاهدات ياسر ياسر، حاجة خفيفة. قلنا كنا نقولوا نكتبوا في العنوان اول ظهور ليا في القناة، درك يجيوني هكا ياسر مشاهدين. فوش قولكم درك نديرها في الفيديو هذا بعد، نكتب اول ظهور ليا في القناة ونشوف est-ce que يجيوني les abonnés ولا لا، est-ce que يحبوا يعرفوا تانا الشخص اللي قاعد يهضر معاهم والا لا. malgré انا قاعدة كي شغل نهضر معاكم وما نعرفكمش وعادي، mais ممكن هكا المتابعين يحبوا يعرفوا شكون هذا اللي قاعد يهضر معاهم ويحبوا يتعرفوا عليه، يحبوا هكا كي يلقوه لبرا يحكوا معاه. Malgré هكا انه قادرين même الصوت كاينين وحيد والله تكون القناة تاعهم كبيرة وكي شغل يحكيو معاك غير هكا ما يبينوش وجوههم، mais يكون تلقايهم لبرا او تسمعي صوتهم تعرفيهم. كاين ياسر هكا نعرفهم انا، تصرى لهم اللقطة هادي. تسمى كي تكونوا تحبوا تعرفوا واحد راكم ما تعرفوه حتى بصوته، مش محتم انكم تشوفوه. انا الحق تاع ربي لحد الدقيقة هذه مانيش مستعدة اني نبان بوجهي في القناة. ما هذا قرار ماهوش نهائي ماهوش حاسم، قادر ما عم باليش، ça dépend نهار تنفح لي نولي نظهر معاكم وعادي هكا، normalement ما يقلقنيش. بصح مانيش في الوقت الحالي الحاضر كما قلت لكم مانيش هكا حابة. حرية شخصية كي شغل. هذه هي، ان شاء الله هكا تحترموا قراري، وكما قلت لكم ماهوش نهائي، ما تشفيش قادر يجي نهار وتوليو تعرفوني هكا بوجهي، توليو حتى كون au cas où طيحوا فيا لبرا تحكيو معايا ولا حاجة كيما هكا. انا هذا هو قراري، بصح ما على ماما هكا ما عمباليش واش قرارهم. وهذه هي. لهنا قاعدة نحط في السبوعي الراعي الرسمي تاعنا، اللي ما يكونش كاين عشا بلا ما نتفرجوا هكا عليه، نحبوا نموت عليه السبوعي. لهنا شوفوا لي المقرونه تاعنا وجدت حمراء، تشهي الله الله. انا مازلت نستنى في السباغيتي تاعي parce que نحبها طايبه زبدة طايبه طايبه ياسر، فوق من اللازم. حليت فرماجتي نستنى فيها تتحط في الصحن باه نحط عليها الفرماجه ومع نتشت الدجاج، والحمد لله يا ربي اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. هذا هو عشية معاكم النهار اليوم. محسوب هذا هو الفيديو تاعي معاكم، فيديو خفافي ان شاء الله هكا يكون عجبكم. المهم ما نغيبش عليكم، ما نحبش نغيب عليكم. استنوني هكا في روتين مليح كيما اللي تحبوه ويعجبكم اكيد متأكدة. وهذه هي حبيباتي، شوفوا لي سباكيتي هيا تفضلوا كلوا معايا. بنة ماهيش طبيعية، انا نحبها هكا قلت لكم طيبة طيبة اخلاه اخلاه. كنت تكون يابسة الحق تاع ربي ما ناكلهاش، ما نحبهاش يابسة. ايه لهنا لقيت فيها كعبة مقارونة. لهنا كنت قاعدة نقول لكم ديروا لي j'aime، ديروا لي j'aime. هكا حبيباتي اللي ماهيش مشتركة تشترك معايا في القناة، نفكرها بالك واحدة حابة تشترك ونسات. هكا وفعلوا الجرس حاجة باينة باه يوصلكم كل جديد. انا ديروا لي هكا j'aime، كتروا لي من les j'aime، نحب الفيديو هذا تكتروا لي ياسر ياسر من les j'aime، واعملوا لي هكا commentaire مليح كيفكم حبوباتي زينات. وهذه هي، نتمنى ان شاء الله نتلقاو في فيديو قادم. كما قلت لكم هكا جايكم فيديو حماسي راح يشجعكم على درك تشوفوا في الفيديو الجاي. معليش يلا نخليكم حبيباتي. حاجة باينة كملنا هكا نظفنا الدنيا. حاجة باينة كيما تعرفونا نخليو الدنيا تعيش على الشيء باش نروحو نرقدو احنا. وقلت لكم هذه هي حبيباتي. لهنا هكا شوي تفاح حبيت نقشرهم نسهر بيهم و يلا نتلقاو ان شاء الله في فيديو قادم. نخليكم بخير وعلى خير، و bye bye.